قلت لك شوف عندك 2015 تدخل عليا بالصحة والهنا، زعما دور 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 تدي تهزيم طيح لي باص. لا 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 لا، يسمى انت حبيت تحفر له، حبيت دير له بلاصتو تولي تانيمي. لا والو، خاصة ها دليلك اش نهار درتها هذا في ساعة تعمل تا دليل عطيتها لي. دليل اختي c'est remarquable ما قد قديت خمسة وخموس عليك. تفضلوا معنا، تفضلوا معنا، تفضلوا معنا. شيخ شمسو مرحبا بك، تفضل شيخ شمسو. واش انت؟ هيا روح تلعب على روحك، ما تقدر ما والو. شمسو انت في الوسط. لا انت في الوسط. بلومي. السلام. مرحبا بك شيخنا الشيخ شمسو. الله يسلمك يا احنا وليدي. شرف كبير لينا اللي لبيت الدعوة وجيت عندنا الحصة تاعنا pas de panique. من الصباح زويفر طيح لي بارتي ما شتني ضرب عليها غير متم شباخ. مرحبا بك تا ال fans تاع الشاب عبدو. بزاف ناس يقولوا باللي ما يعرضوكش وكاع، لكن احنا اليوم نقولها قدام الكاميرا باللي احنا عرضناك، effectivement احنا عرضناك. قلوب عند بعضها بعض. نوجي ياك. زويفر كيفاه؟ شيخنا شيخ شمسو، رانا نشوفوك بزاف la télé على ال programme تاعك بزاف chargé. بصح فرحت كي جيتنا، بارك الله فيك اللي جيتنا شيخ. الله يبارك فيك. لا لا نوجي انا نحبك، يا والله غنحبك. ايه انا كنت في قالوا لي روح لاسبانيا، قلت لهم ما نجيش، نجي ل pas de panique نشوف الروجي وتبعني هذا المصفى. والله لا تبعك. خويا بيض حليوه المهبط فيا. دليلك عشيتك. لاباس الله يحفظك. fan تاع الشاب عبدو، انت مثلا يقولوا عليك باللي تتخون الغنى تاع الناس. دليلك كاش نهار jamais كاش ناخذ لك غنية غير 4 ولا 5. شوف انا شفتك عشيت. ما تصليش. اقول لي حبو كي داير هذا روجي. ها تضحك تضحك. روجي ايه روجي روجي بولفكاير بولفكاير. ايه وبعدين راني حاير. شوف كيفاش داير. نتلاقوا في الجزائر. القصد والفساد صح. قلت لك زواوي ça va، قعدتهم في وسط قعدت في الوسط، تبغي الشيرة تبغي الزواوي. قلت لك هذا صاي يضحك الهاشمي. قلت لك انا والو ما نخونش. خونت واحد 4 ولا 5 دليله 16 العبدو. دليله كي سمحت له دنيا واخره. حوجي انا طاتني في ستها جابتها من الارمان. صح انت كاينين بزاف يقولوا باللي انت يعني هذا هات لك هاروجي. انا حشمان قدام الشيخ. لا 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 ما تحشمش. لا لا كلش بالصفا والنية والديمقراطية. فسد والقاسات. زعما يقولوا باللي انت يا tu m'as compris. Tu m'as compris. انا tu m'as compris. دليله tu m'as compris. شو الريحة كي دايرة؟ الرجولة عندي حبست. شيخنا شيخ شمسو، راه شفناك مثلا راك تتكلم في الفتاوى، يعني نقدروا نسموها فتوى شو يعني. صايدي ما ريت. لا نبغي فتوى شو هدايا، انا نبيعو في les pneus. شي يضحكها. حنا شيخنا بغينا كاينه معنا اليوم وحده عرافه، يعني تعرف لك زهرك اذا كان ممكن. هي على بالي باللي ما تبغيش هذه الامور. لا انا ما نامنش بهذه الصوالح، ولكن ما تامن ولا ما تامنش. هيا صاي دوك نوض ليك. بالعقل الشيخ. لا والو الشمسه الشيخ عفايا ما تقلعهاش. شيخ انا سمعت قبيلة كانت تقرا، سمعت باللي فيها tapis rouge مليار زوج ملاير. انا غير بين نقول زعما باش تقرا لك شيخ. بيني بينه بيني بينه، يعني قلت لك اخدم خدمتي ولا خليني انا بيني بينه. انا قريتك c'est bon. ما تعيطيش على روجي يا زيوفير. روحي. صحيح صحيح. بوش. Tu m'as compris. صح. Ça y est, c'est terminé. أبابا خويا واش les affaires هادي؟ تفتي على العام وانت تفتي في جانفي، تفتي في افريل، تفتي في جوان، تفتي فضل العام، تفتي يبدا العام، تفتي فتيتي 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 حتى خرجت لك الفتوى على فوخك بابا خويا. واش كاين؟ ديروجيتك واقف. ديروجيتي ما خويا. انا سمعت هذيك النهار تهدر في التليفون. تما بيني بينو. صح. فتيتي للي شرطها 80 مليون، فتيتي للي تهدر مع صاحبها في التليفون. يا فتي كيف تهدر مع التليفون هذه؟ كيفاش في الليل؟ ابخي. كرهتيني فيه درك. من فضلك ال fan تاع الشاب عبدو قيمناك دوك نطردوك. اه. لا. تروح قطعه 2015 اللي قاعده. هذه تابعه شمس خويا. معليش سامحوه، معليش. هذا جيت نقرا لك ظهرك وهو ناض. معليش سامحوه، راهو ختنا في الله.